السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله وسؤال أولمبياد الرياضيات، وهذا السؤال عبارة عن كي ضرب كي ضرب كي ناقص كي ضرب كي بتساوي 100. المطلوب إيجاد قيمة كي. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. هنا هنبتدي نشوف المسألة. هتلاحظ ان هنا الكي مضروبة في نفسها كم مرة؟ 3 مرات. يعني هنا كي تكعيب كي أس 3 ناقص هنا كي تربيع، دي هتساوي كام؟ هتساوي 100. طب 100 دي هندخلها لجوه، هيكون معانا هنا كي تكعيب ناقص كي تربيع ناقص 100 هتساوي الصفر. طيب كل مسألة بيكون لها فكرة معينة، وهي مفتاح الحل اللي تخليك ان انت تقدر تحصل على حلها بسهولة. وهنا 100 دي هنخليها بتساوي عبارة عن ايه؟ ناخد بالنا من الفكرة دي. هنا 100 اهي، 100 دي بتساوي كام؟ بتساوي 125 ناقص 25. واحد هيقول لي ليه اخترت الاعداد دي تحديدا؟ هقول لك لان انت عندك هنا كي تكعيب. حلو. 125 ده عبارة عن تكعيب الخمسة، خمسة تكعيب. طيب انت عندك هنا كي تربيع ال25 ده عبارة عن تربيع الخمسة، خمسة تربيع بتدينا 25. فانت كده بتوجد اعداد 100 دي، خدتها بالشكل ده عشان توجد اعداد تناسب، تقدر تكون ايه؟ معادلة سهلة الحل. ازاي يعني؟ يعني هتتكتب المسألة بالصورة التالية: كي تكعيب اهي ناقص كي تربيع ناقص، هنا خلي بالك 100 دي بقى هنبتدي نكتبها بالصورة التالية: 125 اهي ناقص ايه؟ ناقص 25، ونقفل القوس كده ونقول دي بتساوي صفر. طيب برضو نفس الشيء، ادي كي تكعيب ناقص كي تربيع، هنا السالب 125 سالب في سالب، سالب دي في سالب بموجب، موجب 25 بتساوي ايه؟ هنا الصفر. طيب هنا كي تكعيب ناقص كي تربيع ناقص الخمسة، اتفقنا انها 5 أس كام؟ 3 تكعيب يعني، زائد 5 ايه؟ تربيع اللي هي أس 2 بتساوي هنا الصفر. فالتكعيب دي هناخدها مع التكعيب اللي زيها اهي، فهيكون معاك كده بين قوسين هنا كي تكعيب ناقص 5 تكعيب، بعد كده ناقص كي اهي تربيع ناقص 5 تربيع. واحد هيقول لي هنا كانت موجب 5، انت عاملها لي ناقص ليه؟ هقول لك لان هنا في اشاره سالبه خارج القوس، هنا سالب في سالب بموجب. فهمتني؟ لو انت عملتها موجب اصبحت انت كده هتمشي خطواتك كلها اللي تحت كلها خطا. ملاحظه مهمه لازم ناخد بالنا منها واحنا شغالين. طيب هنا القوس ده بيتفك ازاي؟ انت عندك هنا الايه تكعيب ناقص البي تكعيب، ده بيساوي A ناقص البي مضروب في A تربيع زائد A B زائد B تربيع. فبالتالي هنتعامل معاها بنفس النظام. طيب هنا A ناقص ال B، يعني هنا الكي ناقص الخمسة اهي، مضروب في هنا ال A تربيع، يعني إذا نكتب إيه؟ نكتب هنا الكي تربيع زائد هنا 5 كي، جميل، زائد 25 لأن البي تربيع اللي هي 5 يبقى 5 تربيع 25 ناقص القوس التاني ده هنبتدي نكتبه كي تربيع ناقص 5 تربيع، هنا كل ده بيساوي ايه؟ هنا الصفر. والجزء ده عبارة عن ايه؟ هنا فرق بين مربعين، يعني انت كان عندك هنا ان الاي تربيع ناقص البي تربيع ده بيساوي a ناقص b مضروب في a زائد البي. فبالتالي هتتكتب بالصورة التالية المسألة: ادي الكي ناقص الخمسة، ده الجزء الاول ده، مضروب في نفس الشيء هيتكتب زي ما هو كي تربيع زائد هنا 5 كي زائد 25. طيب الجزء ده عبارة عن ايه بقى؟ يتكتب كده ناقص اهو كي ناقص الخمسة مضروب في كي زائد الخمسة بيساوي، طبعا هنا بيساوي صفر.
طيب هتلاحظ هنا كي ناقص 5 وموجود هنا كي ناقص 5، فممكن هنا ناخد طبعا ايه كعامل مشترك كي ناقص ال5. طيب هنا ايه الباقي؟ الباقي هنا كي تربيع زائد 5 كي زائد 5 كي زائد طبعا ال25 ناقص، هنا خلي بالك من الخطوة اللي جاية دي، ناقص ايه الكي زائد الخمسة اهي، ده بيساوي طبعا هنا صفر. طيب هنا الكي ناقص الخمسة مضروبة في هنا كي تربيع زائد 5 كي زائد 25، هنا ناقص الكي اهي، وهنا سالب ايه؟ سالب 5، لان سالب في موجب بسالب، سالب 5. ده هتساوي ايه؟ هتساوي هنا صفر. طيب هنا كي ناقص الخمسة زي ما هي، وهنا دي كي تربيع زائد 5 كي وسالب كي يعني زائد 4 كي، موجب 25 ناقص 5 يعني موجب 20 اهي، بتساوي هنا الصفر. فأصبح معاك الكي ناقص الخمسة بتساوي هنا صفر، وعلى الجانب الآخر الكي تربيع زائد 4 كي زائد 20 بتساوي هنا صفر. يبقى هنا الكي هتساوي معاك الخمسة، وطبعا مش ده الحل الوحيد، في عندي طبعا حل تاني. هتلاحظ المعادلة دي لازم تتحل بإيه؟ بقانون المميز العام. هنا انت عندك ان ال A هتساوي 1 وال B هتساوي هنا ال4 وال C هتساوي ال20. طب قانون المميز العام كان بيقول لي ايه هنا؟ K هتساوي، نعمل شرطة الكسر بتاعتنا، سالب ال B موجب او سالب جذر التربيع هنا ال B تربيع ناقص 4 AC على 2 A. طيب نبتدي طبعا نعوض في الكلام ده. انت عندك هنا الايه جايب لك الشغل كله هنا. يبقى الكي هنقولها هنا، ممكن نكتبها كده، ادي الكي اهي بتساوي سالب البي يعني سالب الاربعة موجب او سالب جذر التربيعي. البي عندك بكام؟ البي عندي طبعا باربعة، يبقى اذا 4 تربيع، هنا 4 تربيع اهي ناقص الاربعة مضروبة في ايه؟ الايه بواحد في السي ب20 اهي، على ايه؟ طبعا على الاتنين مضروبة في الواحد. طيب يبقى اذا الكي هتساوي سالب الاربعة موجب او سالب 4 تربيع يعني 16 سالب 4 في 20 ب80 اهي، على طبعا الاتنين. طيب يعني اذا دي الكي هتساوي سالب 4 موجب او سالب 16 ناقص ال80 يعني سالب ال64 على الاتنين. يعني إذا الكي هنا هتساوي آدي سالب 4 موجب أو سالب جذر 64 هنخليها بالموجب مضروبة في إيه؟ في سالب 1 عشان جذر سالب 1 بالآي طبعا، على هنا طبعا الاتنين. طب يعني إذا الكي هتساوي معانا سالب 4 موجب أو سالب جذر 64 8، يبقى 8 ايه اي على الاتنين. طيب يبقى الكي هنا هتساوي سالب 4 على 2، يعني هنا ده هيكون معايا كام؟ 2، ادي 2 هنا في سالب هنا سالب الاتنين موجب او سالب 4 اي على الاتنين، 2 دي بالسلامة مع الاتنين اللي موجودة هنا. يعني إذا الكي هتساوي معاك سالب 2 موجب أو سالب 4 اي. يبقى إذا الحلول بتاعتي إيه؟ كي واحد طلعت بكام؟ أول واحدة كانت ب5، كي واحد أهي ب5 أهي، كي واحد يبقى كي واحد هتكون بتساوي 5. وعندك كي 2، هما 3 حلول. كي 2 هتكون معانا سالب 2 موجب 4 اي، وعندك هنا كي 3 هتساوي سالب
2 سالب 4 اي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.